السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في حلقة جديدة وحصرية على قناة عالم تقنيات. هذه الحلقة إن شاء الله ستكون حول تمرين شامل على l'analyse fonctionnelle. محتوى هذا التمرين يحتوي على آه، موضوع وهو الباب الأوتوماتيكي أو les portes automatiques. إذن على بركة الله نبدأ. Mise en situation, les lieux publics très fréquentés ou très fréquentés, et en particulier les grands magasins, sont équipés d'accès à ouverture, les portes automatiques, afin d'offrir aux usagers un accès aisé, fluide, en toute sécurité et en toutes circonstances. يعني أنه هاد لي بورت اوتوماتيك كيتواجدوا في لي غران ماغازان، يعني في هادوك لي ماغازان الكبار، وفي لي في لي موبل، او في العمارات اكسيتيرا. اذا وهاد لي بورت انهم كيمكنوا كيعطيونا واحد الدخول وواحد الخروج اللي سهل ومرن. غراس اكوا غراس هادوك لي كومبوزونت اللي كتكون منهم هادوك لي بورت. اذا عندنا دي كابتور، عندنا دي موتور، عندنا اكسيتيرا. شحال من حاجه عندنا اللي كتخلي لينا هادوك لي بورت كيتحلوا كيتسدوا اوتوماتيكمون. Le principe de fonctionnement de la porte automatique. Lorsqu'un usager se présente devant la porte, le détecteur radar détecte sa présence et envoie. يعني فاش كيكون واحد الشخص امام هذاك لابورت، يعني هنا فاش كيكون هنا، راه هذا الغدار هو كنشوفه هنايا. هذا سي ان غدار، هذا سي ان ديتيكتور غدار، يعني واحد المستشعر اللي كيستشعر الوجود ديال شخص ما. اذا اذا هذاك لو ديتيكتور غدار ديتيكت سا بريزونس اي اونفوا، يعني راه كيحس بالوجود ديالو كيشوفو. يعني راه هنايا راه كاين واحد هذا هو الغدار، يعني كيكون دوفون، يعني فوق هاد الباب، فوق الباب، وكيشوف هنايا الا كان كيتواجد شخص ما او لا. اذا l'information de la carte électronique qui commande la donc pardon et envoie l'information. يعني هو فاش هذاك لو غادار، هذاك لو ديتيكتور غادار، فاش كيشد هذيك لانفورماسيون، يعني انه واش كاين شخص تما او لا ما كاين. هذيك لانفورماسيون، هذيك سيت اون انفورماسيون كيشدها وكيصيفطها لا كارت الكترونيك. دونك هنا كيجي الدور ديال لا كارت الكترونيك. دونك هاد لا كارت الكترونيك اش كدير؟ كتكوموندي لينا، كيكوموند لا روتاسيون دو موتور الكتريك. دونك في حاله وجود شخص ما هنا، هذيك لانفورماسيون، دونك لافورماسيون ديال وجود شخص امام الباب، راه كيصيفط هذاك لو ديتيكتور هذا كيصيفط لا كارت الكترونيك. لا كارت الكترونيك اش كدير؟ كتكوموندي لينا الموتور الكتريك، دونك باش يدور فاش في لو سونس ا دغوات. دونك هنا كما كنشوفوا هنايا، غادي نشوفوا هذه. دونك فاش الموتور غادي يدور لو سونس ا دغوات، دونك سواء هكذا سواء هكذا، دونك هو بالنسبه ليه لو سونس ا دغوات هنا، دونك هذا. دونك فاش غادي يدور بحال هكذا، غادي يمكن لينا هاد سميتو هاد لاكخوا هادي غادي تمشي في هاد الاتجاه. دونك عندنا واحد هذا اش كيتسمى كما كنقولوا بينيون. هادي بينيون وهادي بينيون. غادي تدور فاش غادي تدور لاكخوا هادي سي اون كخوا كرونتي، هاي كخوا كرونتي هادي. دونك هذا شاد في لاكخوا كرونتي. فاش غادي يدور الموتور غادي تدور هادي معاه، وبالتالي هادي غادي تسد وهادي غادي تسد. في حالة بغينا نحلو الباب، في حالة بغينا نحلو هنا غادي يدور هكذا. دونك دونك ici، دونك وي في حالة إلا بغينا نحلو الباب غادي يدور في هذا الاتجاه هذا، يعني في التحت هذا الاتجاه هذا، غادي يمشي لهالجي وهذا غادي يرجع لهالجي. إذا غادي تحل لينا الباب. دونك c'est ce qui permet l'ouverture de la porte. Donc c'est à droite, c'est à droite. Donc la porte reste ouverte pendant un certain temps. C'est une temporisation كنسموها واحد التوقيت، واحد لا بيريود ديال لو طون. كيبقى محلول واحد شويه ديال الوقت. une fois la temporisation écoulée، يعني فاش كتكمل هذيك لا بيريود ديال لو طون اللي هي مبرمج عليها انه يبقى محلول من بعد الدخول ديال شخص ما. اذا la carte électronique يعني كيجي الدور ديال la carte électronique commande la rotation du moteur électrique dans l'autre sens, c'est-à-dire à gauche. يعني فاش كتسالي هذيك لا temporisation، la carte électronique commande le moteur électrique باش انه يدور في le sens l'autre، يعني في à gauche، يعني في le sens à gauche باش يتسد الباب. ce qui permet la fermeture de la porte s'il n'y a pas d'obstacle، يعني في حالة إلا ما كان حتى عائق.
يعني الا كان شي طفل مثلا صغير في وسط الباب مثلا وبيتسد، ما غاديش تسد الباب، لان كاينين لي ديتيكتور كيديتيكتيو، يعني ما غاديش يسمحوا له باش يتسد. دونك اونتر لي بورت لي كابتور ا انفراروج، هادو ما كنسميوهم لي كابتور انفراروج، ديتيكت لا بريزونس دوبستاكل اونتر لي بورت. اذا هما هادو، هما باريير انفراروج، هو هذا. في حالة إلا كان شي واحد هنا، راه إلا كان شي واحد في هاد البلاصة هادي راه كيديتيكتيوها، هما لي باريير انفراروج هما، يعني كتقطع هاد لو سينيال هذا. فاش كيكون شي واحد هنا كيكون هاد لو سينيال مقطوع، وبالتالي هاد لي باريير انفراروج او لي ديتيكتور انفراروج كيصيفطوا المعلومة للموتور باش يدور في لو سونس في لوتر سونس، يعني ماشي اغوش ادغوات، يعني باش يبقى الباب محلول، ماشي ما يتسد على داك لوبستاكل. Un sélecteur à clé permet la mise en marche du système, ouverture, fermeture de la porte pendant les heures de travail. Donc, pendant les heures de travail. Donc, on a un sélecteur clé. هو اللي كيدير لنا هاد المهمة هادي. Un sélecteur à clé. sélecteur à clé. دونك هنا يعني باش نشرح انه في حالة مثلا هما السيستيم، يعني كيخدم هاد السيستيم ديال الباب الالكتروني كيخدم غير في النهار في بوندون لي زيغ دو ترافاي، ولكن فاش كيكملوا لينا هاد لي زيغ دو ترافاي، يعني دائما خاصنا شي واحد مثلا اللي يبقى يسد لينا السيستيم، يبقى يشغل السيستيم ويطفيه، يشغله ويطفيه. يعني في حالة يعني الا كانوا لي زيغ دو ترافاي غادي يشغلوا، الا انتهوا الا كملوا لي زيغ دو ترافاي غادي يسدوا. اذا هنا خصنا شي واحد اللي يبقى يدير هاد المهام هادي. اذا حنا جبنا ان سيليكتور اكلي، يعني هو واحد البروغرام اولا واحد البرنامج، ان سيليكتور اكلي اولا واحد البياسه كما كنقولوا، اللي غادي دير لنا هاد المهمه انه يبيرمي لا ميز اون مارش دو سيستيم، يعني هي اللي كتطفي لينا وتشعل هذاك السيستيم على حسب لي زيغ دو ترافاي. يعني فاش كيبداو لي زيغ دو ترافاي غادي تشغل لينا السيستيم، فاش غادي ينتهيو لي زيغ دو ترافاي غادي تطفي لينا لو سيستيم. دونك دونك لي زيغ داري وي صافي. دونك اون كا دو كوبور دو كورون الكتريك، في حالة انقطاع الكهرباء لو سيستيم سورا اليمونتي بار اون باتري، يعني كاين واحد الباتري ديال الاحتياط، الا تقطع الكهرباء كاين باتري ديال الاحتياط qui permet d'assurer l'ouverture de la porte jusqu'au rétablissement du courant électrique. يعني بين ما يرجع التيار الكهربائي، يعني هذاك الباتري غادي يقوم بالدور ديال l'alimentation بين ما يرجع هذاك الكورون الكتريك. دونك هذه هي التقديم ديال هذا التمرين. دونك radar de détection de la présence d'usagers par des ondes électromagnétiques. دونك هذا هو الغدار FAAC، سي ان غدار اللي كيقوم لينا بلا ديتيكسيون، يعني كيستشعر لينا الوجود ديال اشخاص امام قلنا بان هذا هو الباريير انفراروج اللي كيديتيكت لينا لي زوبستاكل اونتر لي بورت. دونك هادو كنسموهم بورت غوش بورت دروات، اولا كنسموهم دونك لي فونتو، كنسموهم لي فونتو. هذه لا فونت بروش غوش، وهذه لا فونت دروات. دونك هذا هو التقديم ديال هذا التمرين. ندوزو ان شاء الله للتصحيح ديالو. اذا اول حاجه غادي نبداو بها هي الاناليز فونكسيونيل اكسترن، يعني دراسه البرودوي. وحنا البرودوي عندنا في هذه الحاله هو لا بورت اوتوماتيك. اذا الدراسه ديالها خارجيا، يعني كنشوف بحال كنشوفوها من الفوق، يعني كنشوفوا العلاقه ديالها بالميليو ميليو اكستيريور، اشنو هما لي فونكسيون ديالها، اشنو هما دونك العلاقات اللي كتكونها. دونك هذيك لا بورت اوتوماتيك. دونك le système d'ouverture et de fermeture de la porte automatique est constitué de donc هذاك النظام ديال الفتح والاغلاق الاوتوماتيكي كيتكون من عناصر. اذا اشنو هما هاد العناصر؟ كاينه لا كارت اوتوماتيك، كاينه لا كارت الكترونيك اللي قلنا انها كتكوموندي لينا لي زانفورماسيون او لي كوموند، كتكوموندي لينا لي كوموند الموتور الكتريك. كاين لو موتور ريدكتور اللي هو موتور بلس ريدكتور، يعني كاين عندنا واحد الموتور وكاين عندنا واحد لو ريدكتور. هذاك لو ريدكتور هو اللي كيتحكم لينا بلا فيتاس. مثلا الموتور كيعطينا واحد لا فيتاس محدده، يعني كيعطيك واحد لا واحد القيمه ديال لا فيتاس، كيعطيك واحد لا فيتاس اللي محدوده ما يمكنش لك تزيد عليها. مي لو ريدكتور كيمكنك انك تضاعف هذيك الفيتاس او لا كتنقصها باستعمال ماذا؟ باستعمال لي زونغروناج. يعني اذا شفنا هذوك لي بينيون اللي كيكبروا لينا السرعه او لا كينقصوها. كاينين لي كابتور
اللي كيستشعروا لا بريزونس ou la non présence ديال ان بيرسون كيلكونك. دونك هما فاش كيشدوا هذوك لي زانفورماسيون، يعني واش كاين شي واحد اولا ما كاين، كيصيفطوهم من لا كارت الكترونيك. هذا هو الدور ديال لي كابتور. ولو سيستيم بوليكوروا هو اللي كيحل لينا هذوك لي دو بورت، يعني لو سيستيم بوليكوروا هو اللي كيتحرك وكيحل لينا هذوك. دونك لو سيستيم بوليكوروا راه مرتبط مع الموتور، وهو اللي كيحل لينا سولون لو سونس، واش اغوش ولا دغوات، اللي كيحل لنا هذوك لي بورت اولا كيسدوهم. Donc, énoncer, donc on va faire le premier exercice. Donc, énoncer le besoin relatif de la porte automatique. Donc, c'est le bêta-corne. Le bêta-corne, on voit qui dit l'énoncé de besoin relatif de la porte automatique. Donc, à qui le produit rend-il service؟ يعني شكون من كيعطي لنا هاد لو سيرفيس هذا، هاد البرودوي هذا، من كيعطي لنا السيرفيس ديالو؟ كيعطيه لوتيليزاتور. دونك لوتيليزاتور دائما كتكون هنا لوتيليزاتور. دونك الا ما عرفتي ما دير لوتيليزاتور. سور كوا لو برودوي اجيتيل، يعني علاش كيخدم لينا هذاك البرودوي، شنو هي لا ماتيير دوفر، هما لي فونطو. قلنا ان لي فونطو هما اشنو هما لي دوك لي بورت، هما دوك لي بورت غوش الى بورت دوات، هادو هما لي فونطو. هناك السميه ديال البرودوي اللي هو لا بورت اوتوماتيك. هنا لا فونكسيون برينسيبال او لا لو رول، يعني سميتو الدور ديالو permettre l'utilisateur à quoi d'entrer et sortir facilement. يعني كيمكن لنا l'utilisateur انه يدخل ويخرج facilement. هنا لو دياغرام. دونك هنا كاينين لي فونكسيون دو سيرفيس، فونكسيون دو سيرفيس. دونك هنا كاينه السميه ديال لو برودوي اللي هو بورت اوتوماتيك. دونك هذا دائما كنبداو دائما بهذا اف بي 1. اف بي 1 هو داك الخط اللي دايز منهم كاملين، كيجمع لينا 3 ديال الدوائر. الخط اللي كيجمع لينا 3 ديال الدوائر كنبداو به، وكنشوفوا لا فونكسيون دو سيرفيس اللي كاينه حداه. دونك بحال هادي هي. دونك عندنا هذا الخط اللي دايز من هنا ولا هنا، اللي كيجمع لينا هذا وهذا وهذا، هو هذا، ها هو كيجمع لينا هذا وهذا وهذا. دونك كيجمع لينا 3 ديال الحوايج، هو هذا. كيجمع لينا هذا وهذا 3 هم، واحد الثاني والثالث، هذا هو هذا. دونك يمكن لينا نقولوا ان البيتاكورن راه هي واحد الحاله كا بارتيكولير ديال اس ا دي تي، يمكن لينا نقولوا بحال هكا. دونك هذا وهذا راه ديجا كاين في البيتاكورن. كاين اف سي 7 اللي هي لا غولاسيون اونتر لو برودوي اي ليزاجي، نقدروا نقولوا لوتيليزاتور او ليزاجي. دونك راه شفنا هنا. دونك تقدر تجيبها من هنا، ها هي بيرميتر aux usagers، ها هي usagers، تقدر تجيبها من هنا. دونك اشنا هي اف سي 7؟ دونك غادي نشوفو هنا كاين سيبور. دونك ايسي كاينين لي فونطو، وي كاينين لي فونطو اللي كيجمع لوزاجي مع البرودوي لي فونطو. كاين السيبور. السيبور هو داك اللي كيهز لينا دوك البيبان، يعني دوك البيبان كيتحركوا، ولكن فاش كيتحركوا خاصنا واحد السيبور اللي كيتحركوا فيه هذوك البيبان. دونك هذاك هو السيبور، دونك اللي كيشد لينا هذوك البيبان. كاين لوبستاكل اللي كيكون في حاله الا كان شي بستاك بين هذوك لي دو بورت. كاين لينيرجي الكتريك، لاليمونطاسيون، يعني داك لينيرجي اللي كان اليمونتي بها الموتور باش يحرك لينا هذوك لي بورت، يعني اليمونتيو بها لو سيستيم كامل. كاينه ديك لاكلي. وكاينه لي نورم يعني القوانين. يعني هذاك الباب خاصو يلتزم بالقوانين، يعني انه داك كاين كايد شارج فونكسيونيل، كاين فيه دي نورم اللي خاصو يحترمهم. هذاك البرودوي خاصو يحترم هذاك الشيء اللي كيتوجد في الكايد شارج فونكسيونيل. Donc on va voir. Donc FP1 permettra à l'usager d'accéder donc d'accéder aisément à un lieu public, ou là d'entrer et de sortir facilement, c'est la même chose. FC1 s'adapter à la porte de deux vantaux de 1 mètre de longueur chacun. Donc ça c'est FP1. L'IA ou la FC1 pardon. FC1 l'IA
la relation entre les vantaux et la porte automatique. يعني s'adapter à la porte. Détecter la présence d'un obstacle. Il y a la relation entre l'obstacle et la porte automatique. Et FC3, s'adapter au support. Il y a la relation entre le support et le produit. Donc, ici, donc, donc FC4, respecter les normes de sécurité. Donc, c'est la relation entre le produit et les normes. FC5, pouvoir autoriser l'accès. Donc, avec l'accès داك الدخول والخروج اللي هو شفنا هنا هو. Donc, ça c'est l'accès. Donc, j'ai pas. Donc, donc, ça c'est l'accès avec S, A, C, C, E, accent S. Donc, c'est l'accès. Donc, oui. Donc, la relation entre l'accès et le produit, c'est quoi? Pouvoir autoriser l'accès. يعني أنه يكون واحد الدخول والخروج اللي sécurisé يعني محمي ما يوقع ليه حتى شي حاجة. FC6 donc alimenté par l'énergie électrique. Être alimenté par l'énergie électrique يعني يكون واحد يعني يكون واحد السيستم اللي كيقدر يتاليمونطو اللي نقدروا اليمونطيه نعطيوه لينيرجي الكتريك يعني يخدم بالانرجي الكتريك. و FC7 détecter la présence de l'usager يعني c'est la relation entre le produit et l'usager يعني انه هذاك السيستم يكون قادر انه détecter la présence ديال l'usager. اناليز فونكسيون انترن يعني من الداخل يعني كندرسوا البرودوي في الداخل ديالو يعني كنشوفوا السيستم من الداخل شنو هما لي كومبوزون ديالو العلاقات الى اكسيتيرا من الداخل دونك انترن سي بوركوا اون ا دي انترن compléter l'actigramme SADT à 0 et à 0 d'une porte automatique. Donc ici j'ai dit que donc ça ce qu'on appelle le diagramme des relations ou des réactions internes. Donc ici, c'est le diagramme, on va dire diagramme des réactions ou des relations, يعني العلاقات externes, pardon, c'est pas interne, externe, يعني العلاقات الخارجية. Donc, les SADT, ce qu'on appelle SADT à 0, c'est-à-dire le système الأول à 0 لأن كاينين بزاف ديال لي سيستيم هذا هو أول حاجة اللي كنقراو في الترون كومان. دونك actigramme à 0. دونك هذه هي اللي كنشوفو سميتو. دونك هنا كما قلنا donc j'ai fait un exercice sur donc et des exemples sur SADT. Donc ça c'est SADT. Donc ici on a l'énergie électrique. Donc c'est évident. Donc l'énergie électrique. هنا عندنا les réglages. إلا ما عطاوك شي حاجة كتبين الريغلاج ديالاش في السيستم دير ريغلاج. كتب هنا ريغلاج اكسيتيرا. هنا دائما كاينه مارش اغيت. دائما كاينه مارش اغيت لأنك شفنا هنايا شكون هو اللي كيدير لنا مارش اغيت هو هذا ان سيليكتور اكلي ها هو. وغادي نشوفوا ان لا سوليسيون تكنولوجيك اللي كتمكن لنا من المارش اغيت غادي يقولوا علينا مازال. دونك المارش اغيت وهنا عندنا لوزاجي. Donc c'est pas obligatoire de faire ici, mais si on vous donne de faire cette colonne là, donc on va faire هذاك اللي كيستافد من هذاك البرودوي ولا اللي كيدير ليكسبلواتاسيون ديالو. شكون هو اللي كيدير الاستغلال ديالو؟ هو لوزاجي. هو اللي كيستغل هذاك لو سيستيم، هو اللي كيدخل ويخرج. لوزاجي الى كونفيغوراسيون. دونك الا ما عرفنا حنا اشنا هو هذاك التغير ديال لاكتيفيتي ديال البرودوي كنديرو كونفيغوراسيون سولمون. كنكتبو كونفيغوراسيون نخليوها. هنا كنديرو لا فونكسيون جلوبال يعني اف بي 1 اللي كنديرو هنا كنديرو لو سيستيم à l'état initial, c'est-à-dire porte en position initiale. les portes sont en position initiale. من بعد كاين عندنا واحد التغير كيولوا عندنا البورت en position finale. يعني الا كانوا مسدودين راه غادي يتحلوا
ولا كانوا محلولين غادي يتسدوا. هذا هو لا سميتو. اذا اما كيفتح اما كيسد، يعني selon la présence d'un persan quelconque. Ici on a le nom ديال le produit le porte automatique. On a actigramme A0. C'est pas A-0 mais A0. Donc il y a une différence entre ces deux là. Donc ça c'est plus précis que ça. Donc ça c'est plus détaillé, plus il y a quelque chose à dire. Donc ici on a marche arrête, ça c'est l'exploitation, marche arrête, réglage. On a marche automatique manuelle, ça c'est le configuration, c'est la configuration. Donc on a dit ici configuration sans dit marche automatique ou la manuelle. ما قلناش هذه علاش؟ لان هذا actigramme A0 c'est plus détaillé, plus détaillé. Donc كتر donc فيه لي ديتاي بزاف على هذاك A-0. donc ici marche automatique manuelle راه جبناها في سميتو. donc كنا شفناها هنايا marche automatique ولا manuelle. donc j'ai pas bien, donc c'est pas grave. donc marche automatique manuelle. 6 présence d'usager اللي هي هذه. donc usager, présence d'usager, كنديرو présence d'usager. et aussi ici énergie électrique اللي هي هذه, c'est la même chose. il y a quelques différences mais c'est presque la même chose. énergie électrique W, énergie électrique c'est l'alimentation. donc on va voir ici on a l'état initial, c'est porte en position initiale, ici porte en position finale. c'est la même chose. كما درنا في SADT A-0, c'est la même chose. Ici on va faire donc ici il y a donc à l'intérieur de SADT il y a des différences. donc gérer les informations. donc ici كل شي هاد les informations هادو كيتجيراو. donc on va gérer les informations. ça c'est une fonction, ça c'est une fonction. شكون اللي كيدير لنا هاد الدور هذا؟ هو لا كارت الكترونيك، هي اللي كدير لنا لي كوموند، يعني كتجيري لي زانفورماسيون، كدير لنا تريتمون، كتعالج لنا لي زانفورماسيون، من بعد كتعطي الاوامر. دونك كارت الكترونيك من بعد اش كدير؟ كونفيرتير انرجي الكتريك. شكون اللي كيدير لنا؟ موتور الكتريك. دونك لا كارت الكترونيك كتعطي الامر للموتور الكتريك. اش كيدير هو؟ كونفيرتير لانرجي الكتريك. لاش بيكونفيرتيها؟ لانرجي ميكانيك، يعني الحركه. دونك هذيك الحركه بتكون عندها واحد لا فيتاس. شكون اللي غادي ادابتي لينا للفيتاس؟ ادابتي لا فيتاس. شكون هو؟ الريدكتور اللي هو مرتبط مع الموتور الكتريك. من بعد عندنا ترانسميتر لو موفمون. شكون اللي غادي ينفذ لينا هذاك الموفمون؟ هي السيستيم بوليكوروا، هو اللي كيدير لينا كينفذ لينا هذيك الحركه اللي هو مرتبط مع لي بورت. هو راه كيتحرك ولكن في نفس الوقت كيحرك مع هذوك لي بورت، كيسدوهم ولا كيحلوهم. دونك on va passer à le fast. donc le fast هو اللي كيعطينا لي سوليوشن تكنولوجيك، يعني دوك لي بياسات اللي كيديروا لنا هذوك الوظائف. بحال مثلا كما قلنا سيليكتور اكلي هو اللي كيدير لنا هذاك الفيرميتور ولا لوفيرتور ديال السيستيم، يعني اما كيسد لنا السيستيم اما كيحلو selon les heures de travail. دونك عندنا هنا بعض المعطيات اللي غادي نعمرو بهم هاد الاف فاست. دونك permettre à l'utilisager d'accéder aisément au lieu public، ça FP1، هذه هي FP1. دونك ici عندنا واحد الخريطه كيفاش نفهموا هاد الاف الفاست. دونك الا مشينا للفوق كنقولوا كون امتى، الا مشينا هنا الا مشينا في هاد الجي كنديروا كومون، الا مشينا في اللور رجعنا للور يعني من هاجي لهاجي كنقولوا بوركوا، الا مشينا لتحت ولا الفوق كنقولوا كون، يعني امتى كنديروا هاد الحاجه اولا اكسيتيرا. دونك باش نمشيو هادشي يعني كومون، فاش نمشيو من هنا لهنا كنقولوا كومون بيرميتر ا ليزيجي داكسيدي ايزيمون ا لو بوبليك. ها حنا بدينا. دونك كومون فيها بزاف ديال الحوايج. كومون كنديروا هادي وهادي ونديروا هادي ونديروا هادي ونديروا هادي ونديروا هادي عاد باش يمكن لنا اننا نحلوا ونسدوا هذوك لي بورت ايزيمون، يعني باش يمكن لنا ان لوزاجي يدخل لنا ايزيمون، يعني يدخل ويخرج فاسيلمون. دونك كنجي الاولى
الاولى هي acquérir les informations. شكون اللي كي acquérir les informations؟ هو كيديروها ثلاثه ديال الحوايج. دونك ce sont des fonctions. دونك الا مشينا من هنا لهنا comment acquérir les informations. Comment acquérir les informations. Donc الاولى détecter la présence de l'usager. الثانيه vérifier l'absence des obstacles. Donc entre les donc entre les vantaux et sélectionner la mode de fonctionnement. يعني واش mode automatique ولا manuel. شكون اللي كيديتيكت لنا la présence de l'usager؟ c'est le détecteur radar. Le détecteur radar. شكون اللي كيدير لنا le vérifier l'obstacle؟ c'est le capteur infrarouge اللي قلنا داك البارير infrarouge. وشكون اللي كيسيليكسيوني لو مود دو فونكسيونمون؟ سيلكتور اكليف. هذا هو اللي قلنا سيلكتور اكليف هو اللي اما كيسد لينا السيستيم كيختار هو كيختار. اذا الا كانوا لي زور دو طرافاي راه كيحل لنا السيستيم. الا كملوا لي زور دو طرافاي يعني وكاين مثلا الليل يعني في النهار كيكون كيجي لنا اوفرتور في الليل كيجي لنا فيرميتور. يعني هو اللي كيسيليكسيوني لنا لو مود دو فونكسيونمون. من بعد traiter les informations. traiter les informations. شكون اللي كيجينا هنا كارت الكترونيك. دونك هاد اللي سميتهم كيتضمنوا لي سوليسيون تكنولوجيك. هادو كنسموهم لي سوليسيون تكنولوجيك. يعني هادوك لي كومبوزونط اللي كيمكن لنا اننا نديرو هاد لي فونكسيون هادو. دونك alimentation d'énergie. دونك شكون اللي كيجينا هنا؟ دونك سي لو بريز الكتريك. البريز الضوء. دونك لو ريزو الكتريك. البريز الكتريك. وعندنا pour donc comment pouvoir d'être alimenté en cas de coupure. يعني الا كتقطع الضوء شكون اللي كياليمونتي لينا لو سيستيم؟ سي لا باتري الكتريك. من بعد convertir l'énergie électrique en énergie mécanique de rotation, c'est le moteur électrique. Transformer le mouvement de rotation en translation, c'est le système pour les courroies. Agir sur le ventail. Comment? Donc comment deux solutions. Donc lier le ventail à la courroie et guider le ventail en translation. يعني كيربط لينا هذاك لا فونتاي اون كوا كما قلنا. هذيك الكوا هي اللي كتحرك وهذيك الكوا راه مرتبطه مع هذاك لي فونتو. دوك لا بورت راه مرتبطه مع لي كوا والكوا فاش كتحرك مع لا بورت. دونك شكون اللي كيدير لنا هذه المهمه؟ هو الشاريو هو اللي كيربط لينا لا بورت داك لو فونتو سوا اغوش سوا ادوات كيربطها لينا مع هذاك الكوا. والكوا فاش كتحرك راه كتحرك مع لا بورت à l'aide de quoi? Du chariot. Donc chariot c'est une solution technologique. Guider le ventail en translation c'est quoi? C'est le guide plus coulisse de guidage. Donc هذاك الكوليس دو guidage هو اللي شفنا هنا. ها هو كوليس دو guidage. دونك هو هذا ها هو. دونك ici هو هذا ها هو كيمشي مع الكوا. et aussi il y a ici. دونك هنايا هذاك الكوليس دو غويد. دونك الكوليس دو غويداج راه كاين هنايا وكاين هنا. كيدير لينا هادي كيمشي مع هادي وكيمشي مع هادي. اي اوسي سا ها هو هذا. يوسي سا كاين هذا الكوليس دو غويداج. يعني هذا بحال كما قلنا هذا تمثيل رسم كيوضح لينا هذاك الكوليس. هذا كيمشي مع هذا الخط هذا ها هو. وهذا كيمشي مع هذا الخط. هنا كيمشي مع هكذا وهنا كيمشي مع هكذا. يعني فاش كيتحرك هذا كيتحرك مع هذا وبالتالي كيحرك هذا حتى هو. دونك سا سي لو كوليس دو غويداج ها هو وهذا. دونك سي لو غويد كنسموه لو غويد. دونك لو غويد اللي كيغويدي لينا هذاك علاش كيتحرك هذاك الكوليس. دونك كاين لو غويد علاش كيتحرك لو كوليس اي لو كوليس. دوك لو كوليس راه كيتحرك على لو غويد داك اللي كيغيديه. دونك هادو كنسموهم فونكسيون دو سيرفيس. هادو كنسموهم فونكسيون تكنيك. يعني وظائف تقنيه. يعني وظائف تقنيه جدا. يعني كاينين في لي ديتاي على الانتيريور دو برودوي. وهادو كنسموهم سوليسيون تكنولوجيك. هادو كنسموهم سوليسيون تكنولوجيك. من بعد عندنا لا شين فونكسيونيل. دونك لا شين فونكسيونيل فيها
ستة ديال اولا سبعة ديال الحوايج. كاينه لا شين دافورماسيون، كاينه لا شين دينيرجي، كاينه لا شين دافورماسيون اكيغير تريتي كومونيكي، وكاينه اليمونتي ديستريبيي كونفيرتي اي ترانسميت. دونك شكون اللي كيدير لنا اكيغير؟ سي لو ديتيكتور كابتور انفراروج. دونك كاين لو ديتيكتور رادار، كاين لو كابتور انفراروج، هادو بجوجهم كيديروا لنا لا فونكسيون اكيغير. شكون اللي كيدير لنا تريتي؟ سي لا كارت الكترونيك. شكون اللي كيدير لنا كومونيكي؟ ما كاينش، يعني ما مذكورش في لي لونسي، دونك كنديرو خط. ما كاينش، ما كاينش شكون اللي كيدير لنا كومونيكي. دونك الا ما كاين، في حاله ما كاين، آه دونك ديروا باغ اكزومبل، ديروا باش ما تخلي خاوي، ديروا لي كابل. دونك لي كابل اللي كيدو لافورماسيون من لا كارت الكترونيك، حتى للموتور، راه هما لي كابل، هذوك لي كابل ديال لافورماسيون. دونك ديروا كابل، لي كابل seulement. Ici on a l'énergie électrique. Donc l'énergie électrique il y a l'alimentation qui dit l'alimentation alimentée. Donc c'est le prise. Donc ce que les dit l'alimentation c'est le prise électrique et les batteries le cas de la coupure de courant électrique distribué je connais où. Donc on a communiqué donc la carte électronique qui l'ordre. C'est un ordre les ordres qui l'ordre. Le moteur électrique qui distribue l'énergie je connais où. Le moteur électrique qui des distribués. Donc, donc, euh, donc, pardon, c'est la carte électronique qui est le cas juge adwar, le traitement et la distribution. Donc, distribuer ou traiter la carte électronique. Mais بعد convertir ou le moteur électrique, pardon. Et transmettre, c'est le système polycourroie ou le qui transmet ou le qui fait لنا هذيك الحركة. دونك كينفذها يعني كيطبق على دوك لي بورت. يعني لا كوروا كتحرك، السيستيم كيتحرك ديال البولي كوروا كيحرك مع هادوك لي بورت باش يتسدوا او لا يتحلوا. هنا عندنا اجير. دونك اجير ستادير يعني كيحول لينا لي بورت اون بوزيسيون انيسيال لي بورت اون بوزيسيون فينال. يعني الا كانوا محلولين كيتسدوا ولا كانوا مسدودين كيتحلوا. دونك وسي لا فان ديال هذا ليكزيرسيس. شكرا لكم انكم متابعينا. ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.